السلام عليكم. في عنا هي الغسالة ما بتنظف اللبس منيح وعم بيبوح، وعم بيقول لي صاحبه انه بحياته ما نظفها او ما بتنظف الغسيل، فبدها تنظيف بالمواد. راح اشرحكم بهذا الفيديو كيف. زائد بيلاحظ عليها انه بعد العصر يعني لما بتعصر عم تنقط مي، واحيانا عم بيلاحظ انه تحت منها عم بصير مي. هلا انا قلبت على قفاها. كل حال هذا الفيديو تكملته على اليوتيوب مشان تعرفوا. على التيك توك حصرا دقيقة لاني ما بيخليني اكثر من دقيقة. فمن بعد ما فتحتها لقيت هذا الخرطوم. شايفين هذا الخرطوم؟ هذا كان هيك قبل، كان هيك كان هيك كان هيك عفوا كان هيك. دخلت على الاخير مشي الحال. بس اورجيكم شغلة اللي هي تحت، انه في هون الرجل. طولوا بالكم عشان على الإضاءة. هاي الرجل مثل ما انكم شايفين مصدية، فهي الرجل بدها غيار. هاي الرجل هيك ما بصير تكون. مثل ما انكم ملاحظين هون المسافة كتير ضئيلة، صار في إضاءة. هون مصدية مثل ما انكم شايفين. هاي الرجل كمان كتير نازلة تحت، فهي لازم تكون أكتر من هيك، لازم تكون لهون، فداخلة كتير لجوا، فضغط رايح. هاي الرجل بدها غيار، وهيدي الرجل كمان بدها غيار. طالعين عليها بالغسلة أو هيك صاير. في عنا نقطة اللي هي مضخة التفريغ. مضخة التفريغ اللي هي هاي. وفي بعض الأشخاص بيسألوني بيقولوا لي إنه يا أخي مضخة التفريغ نحن نظفناها، فتحوها من هون نظفوها وما لقوا شي. فمثل ما يكون لاحظ في هون شوفوا هذا الخرطوم الموصول في المضخة. هذا إذا بتفكوا من هون هذا الحوض تحت منه هذا الخرطوم العريض، هذا بيسحب المي كلياتها على المضخة، والمضخة بتكب لبرا على خرطوم التصريف هذا. فهذا هون إذا كان فيه هون وسخ أو كان شوفوا سمعني الصوت. جوا في مليان ترسبات ومليان دواء غسيل ومليان بقول حشكل وهذا وأوساخ وترسبات، فمثل 3/4 مسدود الخرطوم. فهذا لازم ينفتح، يا اما من هون بنفك من هون بنطلع فيه اذا فيه وسخ ولا لا، يا اما بننظف هلا الحوض بيمشي الحال، بيتسلك الخرطوم، واذا كان في وسخ بينزل لهون، ومن هون بنقدر ناخده. فنحن بدنا نعرف هاي المضخة شغالة ولا لا. مثل ما يكون شايفين هون إلها كابلين مضخة، هذا حامي وبارد. نقدر نوصل لحامي وبارد بكابل خارجي. إذا دارت وبنفتح هاي وبنفتح على هاي، شوفوا هاي بنفتحها هيك، نفتحها. إذا لقينا العنفة الموجودة، إذا لقينا هاي العنفة اللي هون، شايفين العنفة اللي هون جوا، هاي العنفة هون شفناها دارت، معناتها وضع المضخة شغال. مجرد إنه تراكم أوساخ موجود هون بالخرطوم هذا العريض، لازم تنظيف. إذا لقينا ما دارت معناتها هي المضخة بدها غيار، اللي هي هاي شوفي كيف بدنا نغيرها يا محمد. مجرد انكم تفتلوها، هاي تفتلوها هيك. هاي هلا اذا بفتلها هيك بعمل هيك تطلع، برجع ببرمها البرمة هيك، او يعني هلا بدنا نفكر نفتلها هيك، بدنا ندخلها نرجع نفتلها هيك هزات. نشوفوا مثل ما كنتم شايفين مضخة كمان هون صديق كمان، هي مع الزمن رح تتشرك. وهي ذاتها هي مهترية، فخلي الزبون يهريها ليخلص عمرها. فهون عنا المضخة عاطلة، يعني مو عاطلة عفوا، مع الزمن رح تعطل. وعندنا بس أهم شي الرجل هي بدها غيار، وهي الرجل الثاني كمان بدها غيار. زائد عم بشتكي من تنقيط المي. هلا حليناه بالنسبة لتنقيط المي، بس مشان انه اذا اي شخص عم بيسألني عن موضوع التنشيف بنحل في هالطريقة هاي. ممكن نحل في طريقة تانية، بنحطها على وضعية السكمة مثل ما شايفين هون، برنامج السكمة اخر شي تحت اسفل سكمة. بنشوف وبنفتح هاي من هون، بنشوف العنفة جوا عم بتدور ولا لا. اذا كانت عم بتدور العنفة معناتها المضخة شغالة، معناتها في تراكم اوساخ هون. اذا ما دارت معناتها المضخة هاي عاطلة. يعني عنا طريقتين، يا اما من خلال نحطها على البرنامج، يا اما بس انا بنصحكم تحطوا توصلوها بكابل، بيكون افضل، بيبين اذا عم تعصر ولا لا.
هيك بيكون افضل، يعني بيبقى الشغل هيك بيبقى اضبط. بالنسبة عنا كيفية التنظيف، هلا حاليا رح اجرى احطها محلة وبرجع لكم عشان نباشر تنظيف. هلا بعد ما رجعناها محلة تأكدنا أول شيء إنه رجعت محلة. شلون؟ إنه ما عم بتهز. شايفين؟ شوفوا أنا عم بهزها هيك ما عم بتهز، لازم هيك تكون ثابتة. بس حطينا إصبعتنا هيك عليها وحطينا إيدنا عليها هيك وهزيناها وما هزت، معناتها إيش شو؟ معناتها وضعها الغسالة نظامي. شوفوا ما عم بتهز. حطينا إيدنا عليها وهزت، لو هزة خفيفة ما بصير هيك، خلع هيك الغسالة ما بصير. إذا كانت خضيناها بإيدنا وخضت هيك تخلوعت هيك على العصر وعلى التقل وعلى العصر بتصير بتمشي الغسالة، بتتقدم نحو الأمام. فلذلك حطينا لها نحن هون خشبة عدد ستات، يعني الأرض هون بالمطبخ مايلة. هلا رح ننظفها في المواد هدول. بس قبل ما ننظفها هدول المواد، في بعض الأشخاص عم بيقولوا لي إنه نحن عنا غسالة ما عم نعرف كيف نستعملها وما بنعرف كيف نشغلها. اخواتي مثل ما شرحت سابقا، السيستم الغسالات التركية بشكل عام، إن كانت تركية ولا إيش ما كانت تكون، سيستمها واحد. في عدة أنظمة. فيها نظام هون العصر، نظام للقمصان، نظام سريع، نظام سريع، نظام مختلط يعني للغسيل الملون. هذا كاتبين عليه يعني نظيف، ما بعرف النظام شو هو. هذا للأبيض. هذا إذا واحد مثلا عن الألبسة الصناعية وهيك. هذا للبرادي، هذا برنامج المهم برد ما زال مكتوب للبرادي. في هذا للصوف. وفي هذا يعني لزيادة التنظيف. في عنا الزر اللي زر البداية، والزر بنفسه الإيقاف المؤقت، وإذا كبسنا عليه مدة 3 ثواني بيوقف الغسالة ويوقفهم، بيلغي البرنامج. بتعيد العصر. هي هاي البرنامج، أي غسالة بتشوفوها شاشة برتقانية، مجرد أنكم كبستوا على زر البداية، كبستوا عليه مدة 3 ثواني، الغسالة فورا بتصير بتكب مي. بعد ما بتكب مي بيكتب لك اند، نوقف البرنامج، بترجع انت بتحول على غير برنامج اذا بدك تلغي البرنامج. في عندك هذا الزر بيتحكم بدرجة الحرارة، تلغي درجة الحرارة بتساوي 60 بتساوي 50 حسب الطلب اللي انت بدك اياه. هي هون بتتحكم بدورة العصرات، مثل ما قلت لك، مثل ما قلت سابقا. بتحطوها 800 ما بتحطوها 1000 لضمان عمر الغسالة بشكل أطول. هذا مشان تقصير وتطويل الزمن. يعني في بعض البرامج فينا نتحكم في البروجرام تبعه وفي بعضهم لا. في بعض الغسالات ما بتاخذ معطر، اذا ما اخذت المعطر بيكون البرنامج تبعها مدة زمن قصيرة، فبنحط نحن يونيكما نطول الزمن شوي. شايفين مثل ما كنتم شايفين شلون حطيته شغلته. زاد لما بزيد البرنامج بتصير تاخذ المعطر اذا كان البرنامج، او فيكم تغيروا البرنامج بيمشي الحال. هي غسل سريع زي ما كنتم شايفين شلون فورا قصر البرنامج. هي من دون مي، مو من دون مي عفوا، بتاخد زيادة مي. هي مشان اذا كان الغسيل يعني شو بدي لكم محطوط يعني مخربط يعني عدة الوان، فالمبدأ كلياته واحد. انا بنصحكم اذا كنتوا تحطوا ابيض، حطوا على هيدا الباموكلو، حطوا هاي وزودوا الحرارة، حطوها على 90، وهون قللوها حطوها على 800 بالنسبة للابيض. بالنسبة للملون فيكم تحطوه على هذا البرنامج، او هذا البرنامج كمان بيصير مثلكم شايفين الزمن هون. فيكم شفتوا الزمن طويل فيكم تقصروا. شوفوا والله هون ما عم بيتقصر، لا والله تقصر. في بعض البرامج ما بتتقصر. ليش؟ البرنامج بيقول لك انه لا ما فينك تعمل هالشيء، يعني ما بيسمح. المهم هلا نحن بدنا ننظفها في هالمواد. هي شرحنا، بيكون هيك شرحنا عن موضوع الغسالة. الغسالة كلياته سيستم واحد، مبدأ واحد، ما في غيره. الغسالة فاضي، حطيناها على وضعية الأبيض، حطينا هلا هون على 90، تمام. حطينا على 90، حطينا هلا نحن نحطها هون من دون عصر. هلا هون العصر ما بيلزمنا. بنحاول نقلل الزمن، ف3 ساعات من زمن، أو خليها ساعة ونص بكفي حاج. بنقله مباشرة.
نشوف هلا هون. شوف هلا ايش نسوي نحن. اننا مباشرة. هلا نحن نشوف بدها تباشر ولا لا. هي الغسالة فيها ميزة انه اول ما بتشتغل بتكب مي، فلذلك نحن بنستناها لتكب. بعد ما بتكب سحبت مي، بس سحبت مي بنوقفها بنحط المواد تبعتنا. عم نستنى بقى انه مثل ما كنتم شايفين البرنامج ما وافق. مثل ما قلت لكم، شفتوا شلون ما وافق انه نلعب بالبرنامج. البرنامج ثابت. في بعض البرامج مثل ما قلت لكم هاي لغيناه. شوفوا مو لغينا البرنامج، بس لغينا البرنامج فورا بتصير شو بتسحب. هلا بتسحب مي، بتسحب مي تكتب لي اند. هي اي غسالة بتبقى فيها شاشة برتقانية فورا فيها هذا البرنامج، انه بس انت عملت الغاء او ابطال للبرنامج بتصير بتكب مي. بعد ما تكب مي بتكتب لك انت، بتقدر انت بقى تعير على برنامج جديد. غير هيك ما بتصير. شوف كتبت لك انت. فهلا نحن بنرجع، بس بنزود الحرارة، نحطها على 90. تمام. بس بنحطها هون من دون عصر. قال له بداية. اخذت مي. نشوف منين اخذت مي. اخذت مي من هون. هلا بقى شو بدنا نعمل؟ نفتح المادة اللي هي هاي. نفتح المادة اللي هي هاي. كتيناها. كتينا برا. تمام. هاي كتينا المادة. هلا فكرة هذا كتير جيد وريحته كتير حلوة. أي زبون بيقول لي غسيل عندي معبى مع بابا ما بحكي بنضف له إياها. ثاني يوم بدي أقول لي بدعيني. إن شاء الله أنتم كمان تدعونا. مش راضي يتفتح. بنحط ما مكتين مثل ما قلنا سابقا. اللي ما شاف بقية الفيديوهات يدخل على صفحتي باليوتيوب يشوفهم، بيستفيد إن شاء الله. وفيه عدة قصص وعدة مشاكل بحكي فيه عن مشاكل الغسالة. مثل ما قلنا هيك بكفي. هيك بكفي والزيادة. تمام. هيك. هلا نشوف منين بدها تاخذ مي. نكب الزر مباشرة تاخذ من هون. تمام. نتأكد بس نتأكد من القصة انه اخذت المي، اخذت المواد كلها. لازم تاخذ هاي على طول هيك. تاخذ من هون تاخذ من هون. انا مستني ناخذ المادة بشكل عام بشكل كامل. نرجع بنحط هون على الطرف الثاني المقابل. هاي الغسالة كأنها أخذت مي زيادة. في عيار الفواشة عيار عالي شوي، لذلك العيار بده شوية عيار الفواشة يكون منخفض أكثر من هيك. أخذت كتير مي. كل حال ما مشكلة، بس أما مجرد إنه هلا هو أنظف نوعا ما للغسيل، بس هيك بصير في تقل على الغسالة. الفواشة يفضل إنها تتغير بشكل يعني تتغير أحسن، يعني حتى لو تعيرت بيضل فيها مشكلة. فيفضل إنه الفواشة تتغير كمان فيها مشكلة كمان. أخذت كتير مي. هلا هيك كتير مي، هيك ما بصير تكون مي. هلا انكم شايفين هون اخذت الجزء هذا كله، مع انه اخذت هون شلون. الغسالات شاشاتها برتقانيه ما بنصحكم تشتروا منها، لان هيك فيها خربطه هاي القصص. هاي القصه هي على طول. ونحن حطينا هون. تمام. هلا بس ترجع تاخذ من هون لما تحط تشتغل على المره الثانيه. هلا هيك ان شاء الله. هلا هون بلش تحمل بتصير نار. هلا بعد شوي بتلاحظوا لما بتصير درجة حرارة 90 ببلش هون تسمعوا صوت، وهذا ببقى هون بقى جوا القصة بتتنظف بشكل جيد.
لما بتفتحوا باب الغسالة بتشموا ريحة وبتشوفوا بتلاحظوا انه صار في فرق نظافي كتير عالي. بتمنى يعجبكم الفيديو، وتشاركوا الفيديو مشان اللي تعمل فائدة ان شاء الله. وفي كتير فيديوهات انا نزلتها على صفحتي، اللي ما شافها يشوفها مشان يستفيد بالنسبة للجلاية وبالنسبة للبراد ان شاء الله. السلام عليكم.